دونك السلام عليكم. بالنسبة لا بارتي الأولى ديال لي فونكسيون جينيراليتي، هاد الدرس هذا مهم جدا، حيت تيتعاود في بروميير باك و دوزيام باك. دونك هادو هو لا باز ديالو. كنا درنا ديجا فيه لي فونكسيون في لو كوليج، دابا غنديرو في الليسي. دونك جينيراليتي دو فونكسيون، شنو هما الحاجات باختصار، شنو هما الحاجات اللي خصني نعرف في لي فونكسيون؟ دونك الحاجات اللي خصني نعرف لي فونكسيون، اول حاجه comment déterminer le domaine de définition. دونك الحاجه المهمه هي الدومين ديفينيسيون، هي اول حاجه. تاني حاجه لي فونكسيون كي سون ايغو، كيفاش غادي نبينوهم انهم ايغو. مزيان. لي فونكسيون بير لي فونكسيون امبير. مزيان، حنا نعرفو شنو هما لي فونكسيون بير. Les variations d'une fonction numérique، يعني واش croissante décroissante. مزيان. شنو آخر؟ l'extrémium d'une fonction numérique. شنو هما l'extrémium d'une fonction numérique؟ la représentation graphique حتى هي غادي نهضروا عليها. دونك غنبداو بهذا الشيء الاولاني وغنشوفوا. دونك باش نبداو هذا الشيء غنديروه اون باراليل مع واحد التمرين. دونك ها هو التمرين. دونك التمرين exercice numéro 1 اش يقول؟ Donc, f est une fonction définie par sur R. f de x égale f de x égale 2x au carré moins 3. Première question. Calculer les images par f des nombres 1, moins 1, moins 1, moins 1, 2, moins racine de 5. Donc, هذه calculer les images كنا نديروها في الكوليج في التاسعة. Donc, pour calculer les images de 1, moins 1, 2, moins racine de 5. Donc, بالنسبة لكالكولي ليماج، دونك شنو تندير كيما كنا قرينا العام اللي فات. دونك بعدا هادي فونكسيون اللي قرينا حنا العام اللي فات شنو هما؟ قرينا لي فونكسيون لينيير و لي فونكسيون افين، يعني بالعربية قريناهم الدول الخطية والدول التألفية. من غير الدول الخطية والدول التألفية كاينين بزاف ديال الدول واحد اخرين من غيرهم. هادي مثلا تتسمى فونكسيون بولينوم. فونكسيون بولينوم. دونك كيفاش نحسبو؟ اف دو واحد. دونك اف دو واحد ايغال 2 فوا تنعوضو اكس ب 1 موان 3 ايغال 2 فوا 1 موان 3 ايغال 2 موان 3 ايغال موان 0. مزيان. نمشيو للثانية. اف دو موان 1 ايغال 2 fois moins 1 au carré moins 3. تنعوضو moins 1. Donc غتعطينا نفس النتيجة. 2 fois 1 moins 3 égale 2 moins 3 égale moins 1. الثانية f de 2 égale 2 fois 2 au carré moins 3 égale 2 fois 4 moins 3 égale 8 moins 3 égale 5. f2 moins racine de 5 égale 2 fois moins racine de 5 au carré, بين قوسين باش ما نغلطش, moins 3 égale 2 fois 5 moins 3 égale 10 moins 5 égale 7. donc هذا السؤال الأول. السؤال الثاني
quels sont les antécédents par f? Quels sont les antécédents par f s'il existe des nombres 5, 0, moins 4? Donc, les antécédents, باش نفكركم حيت هادشي كتب قريتوه بالعربية. Donc, les antécédents par f des nombres 5, 0, moins 4. Donc, باش نفكركم أنا نديرو بين قوسين هنا. les antécédents هما اللي كنا تنسميهم بالعربية اللاحق. دونك إلا خدينا f de x كاينة f de x وكاينة x. f de x تنسميوها كاملة تنسميوها image. x تنسميه nombre. مزيان. وهذا تيمكننا هاد لو نومبر يمكننا نسميه انتيسيدون. يمكن عنده جوج سميات نومبر. نقدروا يقولنا في الأسئلة déterminer le nombre par f des nombres ولا les antécédents. دونك كيفاش تنديرو الطريقة؟ تنديرو لا فونكسيون ديالنا عادي f de x égale 2x au carré moins 3. دونك هادو اللي عطاونا هما ce sont des images. حنا خصنا نقلبو ليهم على لي زونتيسيدون ديالهم. الا كانوا دي زيماج يعني بلاص f de x هادي كامله غندير 5 ايغال 2x au carré moins 3. مزيان. دونك هنا شنو غيخرج ليا؟ هنا ما بقاش ماشي بحال السنوات الفارطه. هنا تيولي عندنا ايكواسيون دو دوزيام دوغري. دونك هنا غادي نقادها هي 2x au carré moins 3 2x au carré moins 3 هادي غتجي هنا moins 5 égale 0. قلبناهم. دونك هي 2x au carré moins 8 égale 0. مزيان. دونك إلا بغينا نحسبو هادي مقادة دونك يمكننا نفاكتوريزيو ب 2 فاكتور دو x au carré moins 4 égale 0. دونك هنا هادي une identité remarquable numéro 3. donc هي x moins 2 facteur de x plus 2 égale 0. donc هنا produit égale 0 c'est-à-dire soit x moins 2 égale 0 ou x plus 2 égale 0, d'où x égale 2 ou x égale moins 2. donc les antécédents de nombres de 1 de nombre 5 et 2 et moins 2. donc 2 et moins 2 sont des antécédents ديال هاد le nombre اللي هو 5. يعني 2 و moins 2 عندهم ليماج ديالهم هي 5. بجوجهم عندهم ليماج ديالهم هي 5. مزيان. ندوزو الرقم اللي من بعدو. دونك 0. دونك هنا عاوتاني غنديرو نفس الشيء غنديرو بالنسبه لزيرو. غنكتب لا فونكسيون ديالي f de x égale 2x à la puissance 3 moins 3. دونك هنا غادي نديرو 0 بلاص f de x. هنا 2 سمحوا لي. دونك 2x au carré moins 3. donc هذه هي 2x au carré moins 3 égale 0. donc x au carré égale 3 sur 2. donc حنا عارفين ان من تتكون عندنا x au carré égale a. donc x égale racine de a ou x égale moins racine de a. هنا نفس الشيء غنديرو هنا. donc x égale racine de 3 sur 2 ou
où x égale moins racine de 3 sur 2. Donc, ce sont des antécédents ديال le nombre 0. صافي مزيان. نمشيو للثانية. عطاونا لو نومبر الثاني هو moins 4. Donc غندير عاوتاني pour moins 4. عندنا f de x égale 2x à la puissance 2 moins 3. غير هنايا في التمرين الله يرضي عليكم اللي مصيفط لي المهم اللي مصيفط لي التمرين راه هنا ما كاينش واش ايغال ولا موان. دونك انا درت 2x au carré moins 3 وصافي. هادي ما عرفتش واش موان ولا ايغال ولا حيت ما باينش التصويره مزيان. دونك هنا غنديرو بلاص f de x غندير moins 4 égale 2x au carré moins 3. دونك غنقادهم غتعطيني 2x au carré moins 3 plus 4 égale 0. يعني هي 2x au carré plus 1 égale 0. دونك في هاد الحالة هادي غادي نديرو 2x au carré égale moins 1. دونك x au carré égale moins 1 sur 2. هنا لاحظوا معايا x au carré خرج لنا un nombre négatif, c'est-à-dire ما كاينش سوليسيون هنايا. pas de solution. يعني pas de solution يعني ما كاينينش لي زونتيسيدون ديال moins 4. وفي السؤال راه اصلا في السؤال سولونا بواحد الطريقه quels sont les antécédents par f s'il existe. الا كانوا غيكونوا هنا ما كاينينش صافي. دونك هنا ما كاينش لي زونتيسيدون في هذه الحاله الاخرانيه. مزيان نمشيو للسؤال التمرين رقم 2. exercice 2. Donc بالنسبه للexercice 2 عندنا déterminer le domaine de définition des fonctions suivantes. مزيان. دونك هادو هما لي فونكسيون ها هما كاين اف كاين جي كاين بزاف ديال لي فونكسيون. حنا غادي نديرو واحد بواحد. يلا نبداو بالفونكسيون الاولى f de x égale racine de 5 moins x. دونك هنا خصني نعرف واحد الحاجه في الدرس دومين ديفينيسيون. شنو خصني نكون عارف؟ اول حاجه الا كان عندي الغاسين خاص يكون داكشي اللي لداخل ديال لي غاسين خص يكون supérieur ou égal 0. الا كان عندي مقام خصو يكون المقام يخالف 0. دونك هنا عندنا الغاسين. دونك شنو غادي ندير؟ دائما تندير نفس الطريقه. ندير d de f égale x appartient à R tel que 5 moins x supérieur ou égal 0. هاد ou égal ماشي supérieur strictement حيت هاديك supérieur strictement تنديروها في حالات اخرين. supérieur ou égal. alors x appartient à R وهاد لينيكواسيون تنخدمها. دونك باش نخدم هاد لينيكواسيون انا باينه تندير موان x supérieur égal موان 5 ونعاود عاوتاني هاد الشيء x appartient à R. وحنا معارفين هنا الا كانت هادي موان راه تنقلبو هادي تتولي هادي inférieur égal 5. دونك شنو هو الدومين ديفينيسيون في هاد الحاله؟ تنخدم هادي شنو تندير دي دو اف كيف ما عارفين في لي زينيكواسيون تندير x inférieur ou égal 5. دونك من موان لانفيني حيت inférieur حتى 5 انترفال هنا اوفرت وهنا فيرمي. علاش فيرمي؟ لان هنا كاين او ايغال. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه هي الحاله الثانيه نديروها هنايا سماوها مثلا نسميوها g de x
égale racine de x au carré plus 4. دونك هنا بنفس الطريقة ولكن هنا إلا خدمتها بنفس الطريقة مزيانية. يعني هنا واحد القضية هنا خصني ننتبه ليها من الأول، لأن هنا تنلاحظ أن إكس أو كاغي إلي بوزيتيف و 4 بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف و 4 بلس ستريكتومون بوزيتيف. دونك هداك لو نومبر اللي كاين في الوسط ديال لي راسين، اللي كاين في الانتيريور ديال لي راسين ديال الراسين، راه ديجا هو إلي سوبيريور strictement à 0 supérieur strictement. دونك هنا ما غاديش ندير هادشي كله، غنجي هنا اوتوماتيكمون من نلاحظ هاد الملاحظه ندير دي دو جي ايكال ار. شنو معنيتها ايكال ار؟ يعنيتها ان هاد الفونكسيون يمكن نخدمها في جميع الاعداد الحقيقيه، لي نومبر ريال كامل يمكن نخدمهم. ولي نومبر ريال شنو هما؟ لي نومبر ريال هما لي نومبر اللي كاينين اونتر موان لانفيني حتى البلوس لانفيني، يعني ما لا نهايه، كلشي خدام في اخر. دونك هنا ملي غنبغي نخدم دائما بحال هاد النوع، قبل ما نبدا نخدم خصني نلاحظ، ماشي غير نجي ونبدا نخدم، نشوف، نعطي واحد الدقيقه ديال نبقى نشوف عاد نبدا نخدم. حيت هداك اللي تيخدم نيشان راه اغلب الاحيان راه تيقدر يغلط. نشوفو الثانيه، سماوها هادي نسميوها، سمحولي اش، هادي نسميوها جي دو اكس égale 1 sur x au carré moins 3x plus 2. دونك هاد الفونكسيون ما فيهاش غاسين، يعني ما غاديش نديرو هداك الشيء ديال لي غاسين، ولكن فيها هنا فيها المقام. دونك ملي تيكون فيها المقام شنو تندير؟ تندير نفس الحاجه، تندير دي دو جي ايكال x appartient à r tel que هداك الشيء اللي في المقام x au carré moins 3x plus 2 différent de 0. différent de 0. دونك هنا تنديرو différent de 0، يعني علاش؟ لان في الرياضيات ما يمكنش يكون المقام تساوي 0. و تنمشي نخدم هادي، نقدر نبقى غادي هكا، نقدر نخدمها بوحديتها. دونك غنخدمها بوحديتها هنا ونشوفو. دونك x au carré moins 3x plus 2 égale 0 بحال خدمتيها بديفيرون بحال خدمتيها بإيكال. دونك هادي ايكواسيون دو دوزيام دوغري. دونك اوتوماتيكمون غادي نمشي نخدم بدلتا. دونك دلتا ايكال b au carré، دونك هي moins 3 au carré moins 4 fois 1 fois 2. دونك انا خدمتها نيشان. دونك دلتا ايكال 9 moins 8 égale 1 ou 1 supérieur à 0. Donc combien de solutions? Qu'il y a deux solutions. Donc l'équation admet deux solutions. Donc je nomme les solutions. Donc معروفين x1 égale moins b moins racine de delta sur 2a moins b plus racine de delta sur 2a ou moins b moins racine de delta sur 2a. Donc moins b هي moins 3 plus racine de delta plus 1 sur 2 fois 1 هي 2. 4 sur 2 égale 2. x2 نفس الشيء 3 غير بلاص بلس نديرو موان. 3 moins 1 2 2 sur 2 égale 1. دونك من نخرجوا لنا هاد لي دو سوليسيون، دونك هنا غنديرو دي دو اف دي دو جي. دونك هنا غناخدو كاع لي نومبر ريال سوف 2 et 1. كيفاش غنديرو ليها؟ غنديرو دي دو جي من موان لانفيني حتى ل 1 1 ouverte. علاش؟ لان 1 ما خصهاش تدخل. union 1 jusqu'à 2 2 حتى هي خارجه. union
2 jusqu'à plus l'infini. Donc هنا المعنى ديال هادشي كامل يعني حيدنا les deux nombres 1 et 2 من الدومين دو ديفينيسيون. حيدنا دونك هنا حيدنا ال 1 و 2 ومشينا وهادوك لي اونتر يعني من موان لانفيني ل 1 راه داخلين يعني مزيانين، من 1 ل 2 حتى هما مكاينش فيهم مشكل، من 2 حتى لبليس انفيني شكون اللي فيه المشكل ما خصوش يكون هو 1 و 2. دونك هذا نمشيو عاوتاني المثال الثاني. المثال الثاني f de x égale 1 sur la valeur absolue de x plus 1. دونك هنا نشوفو هاد القضية ديال لا فالور ابسولي. دونك هنا انا تنشوف نلاحظ مزيان هنا كاين المقام ما كاينش الغاسين كاين المقام. دونك هنا غندير نفس الحاجة t de f x appartient à R tel que هاد لو نومبر لا فالور ابسولي دو x plus 1 خصو يكون ديفيرون دو 0 ونخدم هادي. دونك غنجي نخدمها بوحديتها هنا لا فالور ابسولي دو x plus 1 est égale 0, c'est-à-dire la valeur absolue de x, c'est-à-dire la valeur absolue de x égale moins 1. Donc هنا تلاحظوا معايا الملاحظة هنا pas de solution. دونك علاش؟ لأن هنا لا فالور ابسولي ما يمكنش لا فالور ابسولي تكون تعطينا ان نومبر نيجاتيف. يعني هنا شنو هو هنا بغيت نخدمها لكم. في الاول كان عليا نلاحظ ان هاد لا فالور هادي التحتانيه راه سي اون فالور ستريكتومون بوزيتيف. يعني هاد لو نومبر هذا ما عمر ما يكون ايغال زيرو، ما عمر واخا مثلا اي عدد عوضتيه باكس ما عمر هاد العدد يعطينا زيرو. دونك كان عندنا من الاول نديرو دي دو اف ايغال زيرو، ولكن هنا باش تنبين هنا دونك le do donc d de f égale r, car la valeur absolue de x plus 1 est strictement positif. Strictement positif. ماشي. donc نمشيو للمثال الثاني. h de x égale racine de 4 moins x au carré. دونك من الاول عاوتاني نلاحظ الملاحظه واش هاد لو نومبر هذا واش بوزيتيف، يمكن ليه يكون بوزيتيف ونيجاتيف. دونك يمكن ليه يكون بوزيتيف ونيجاتيف لان هنا كاينه موان وكاين. دونك هنا غندير الخاصيه ديال لي راسين. دونك d de h x appartient à R tel que 4 moins x au carré supérieur ou égal 0. في لي راسين تنديرو supérieur ou égal 0. مزيان. دونك هنا غادي نخرج هاد لينيكواسيون بوحديتها، هي نحطها هنا ونخرجها بلا نبقى نعاود نكتب داكشي كله ماشي مشكل. دونك هنا باش نخدم هادي، دونك هادي راه هادي يمكن ليها نفاكتوريزيها، يعني هي 2 موان x فاكتور دو 2 بلس x supérieur égal 0. دونك هنا غنحتاج للطابلو باش نخدم هاد لينيكواسيون. طابلو ديال دو سين، طابلو دو سين. دونك طابلو دو سين غندير فيه غندير فيه 2 موان x 2 plus x 4 moins x au carré اللي هي 2 moins x facteur de 2 plus x. دونك هاد 2 moins x نخدمها بوحديتها ايكواسيون خصها تكون ايغال 0. دونك نكتبها هنايا. دونك 2 moins x égale 0 moins x égale moins 2 x égale 2. دونك في 2 عاوتاني الاخرى 2 plus x égale 0 يعني x égale moins 2.
مزيان. دونك وحده 2 موان اكس تعطينا 2 و 2 بلس اكس تعطينا موان 2. دونك غادي نديروهم هنا وحده صغيره موراها كبيره. دونك 2 موان اكس ديالها هي 2 باش ما نغلطش، ها هي زيرو ديالها تنحطو في زيرو، و 2 بلس اكس ديالها هي موان 2، وهادو ديالهم هاهما بجوج. مزيان. عقلتيو قاعده تنديرو هنا كونترير دو سين دو ا كونترير دو سين دو ا سين دو ا. دونك لو سين دو ا هنا كي داير؟ هنا لو سين دو ا هو لو سين اللي تيكون في العدد اللي مضروب في اكس. دونك العدد اللي مضروب في اكس هنا راه موان ماشي هذا، راه في موان. دونك لو كونترير دو سين دو ا كونترير دو سين دو ا هو البوزيتيف. ملي تنوصل لداك الزيرو تندير موان. يعني هنا مهم نعرف البلاصه فين نحط الزيرو. عاوتاني كونترير دو سين دو ا، هنا السين دو ا الي بوزيتيف، هذا هو هو هاد واحد اللي محطوط في اكس هذاك هو. دونك كونترير دو سين دو ا ملي نوصل للزيرو سين دو ا سين دو ا بلوس او موان موان بلوس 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 موان بلوس موان. دونك هنا ما ننساش موان لانفيني بلوس لانفيني. دونك هنا من خدمت هادي دونك غادي شنو غندير؟ غنشوف هنا قالوا لنا سوبيريور ايكال زيرو. دونك تنشوف هنا فين هما البلاصه اللي تتكون سوبيريور ايكال زيرو. دونك ها هي هاد البلاصه هادي. دونك هنا اوتوماتيكمون ندير دي دو اش، ها هي الحل، دي دو اش ايكال انترفال فيرمي. علاش؟ حيت عندي او ايكال وندير موان دو دو. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون. دونك الدومين ديفينيسيون شنو تنحتاج؟ تنحتاج لي زيكواسيون لي زيكواسيون لي زينيكواسيون. يعني داكشي كاع اللي قرينا في بروميير سيمستر خصني تنحتاجو دابا. نشوفو العمليه الثانيه. g de x égale racine de x sur x plus 1. دونك هنا كاين الغاسين في كله، يعني في هذا العدد كامل. دونك شنو خصني ندير؟ هنا كاين غاسين وكاين فالور ابسولي وكاين مقام. دونك هنا شنو خصني ندير؟ خصني ندير دي دو جي باش نجمع هاد جوج حاجات. يعني خصني يكون المقام يكون يخالف صفر، وخصو يكون هاد العدد كله يكون سوبيريور ايكال زيرو. يعني هاد جوج ديال الحاجات فين تيتجمعوا في هاد القضيه هادي هي x appartient à R tel que x sur x plus 1 supérieur strictement à 0. strictement. دونك ما غاديش نديرو كيف ما العاده ديال لي غاسي نديرو supérieur و égal، لا غادي نديرو دابا في هاد الحاله supérieur strictement. علاش؟ لان كاين حتى مقام. يعني باش تجمع باش دير يعني تحيد المقام يكون تيخالف صفر ويكون كبر من الصفر، يعني خصك دير ستريكتومون او ستريكتومون ا زيرو. دونك غنخدمو هادي، دونك غنخدموها. دونك هادي ديجا الا بغينا نخدموها راه باينه الخدمه ديالها، لان غنحتاجو الجدول نيشان لان ديفيزيون مقاده. دونك الجدول ها هو غندير فيه اكس، ندير فيه اكس بلس 1 وندير فيه الريزولتا ديالي اللي بغيت نعرف السين ديالها. دونك اكس فوقاش تتنعدم في زيرو، و اكس بلس 1 تتنعدم في موان 1. دونك موان 1 هو الاول و زيرو هو الثاني. مزيان. موان لانفيني بلس لانفيني. دونك اكس ديالها هي هادي، اكس بلس 1 ديالو هو هذا، حيت موان زي الا حطيتو هنا عطينا زيرو، و زيرو راه زيرو هنا. مزيان. كونترير هنا السين دو ا كي دايره بوزيتيف، كونترير دو سين دو ا كونترير دو سين دو ا سين دو ا. هنا سين دو ا الي بوزيتيف، دونك هنا كونترير دو سين دو ا من نوصل لهاد زيرو سين دو ا سين دو ا. مزيان. بلوس موان بلوس. وغنشوف عندي هنا supérieur strictement. دونك لي supérieur strictement كاين هاد لا بارتي هاد الانترفال وهاد الانترفال. دونك غندير في الاخر دي دو جي ايكال من موان لانفيني حتى موان 1
moins un intervalle ouverte علاش لأن عندي strictement union عملتها لهنا 0 مفتوح وهنا بلس لانفيني. دونك هذا هو الانترفال يمكن لي نخدم فيه في هاد الفونكسيون هادي. الثانية f de x égale 1 sur cos x moins 1. دونك هادي فيها الكوس ما نخاف من والو لأن الكوس راه قريناه السين قريناه الطونجونت وداكشي كامل في لا تريغونوميتري قرينا لي زيكواسيون تريغونوميتريك كلشي. دونك هنا عندنا المقام. دونك هنا غندير دي دو اف x appartient à R tel que le مقام cosinus x moins 1 différent de 0. غنمشي نخدم هادي cosinus x moins 1 égale 0 يعني cos x égale 1. مزيان. donc cos x égale 1. donc كيفاش غنلقى لهاد السوليسيون ديال هادي؟ دونك هنا عقلتيو كيفاش كنا تنديرو في لا تريغونوميتري. دونك ها هي سيركل تريغونوميتريك